مسخر عليكم البنات، واش راكم؟ جيسبر راكم ملاح، جيسبر لا فيديو تاعي تلقاكم كامل مهنيين. راه جبت لكم اليوم من في فيديو فيها وصفات، فيها ماشي مشتريات، هدايا. فيها تاني كيما نقولوا حنايا اون بيتيت روتين خفيفه ظريفه. دونك كيما كنت تشوفوا بديتكم لا فيديو تاعي من الصباح، دونك ماشي صباح كانت وقيله هنايا نورمالمون كانت 7 تاع الصباح، كاين 7 فوالا. دونك حبيت نبارطاجي معكم نحب هاد لو مومون هدايا، وين ما يكونش فيها الحاس الكالم، يعني الواحد يخدم شغله لازيتو. وانا بيان سور لي بلان تاعي ما نستغناش عليهم، يعني هما صحاباتي. كيما راكم تشوفوا هذا عندي ان بيتي بالكون، وان شاء الله كاش نهار بارطاجي معكم لي بلانت اللي عندي. فوالا من بعدكم هنا وليدي مازالوا راقد، داك بروفيتي تخدم شغلي تو. بعداتك قعدت راسي هنايا، انا نفحت على شيكولا لو لي او شوكولا. ما على باليش جاني عليهم. يا الشوكولا هادي تاع وليدي نديرها له في الحليب تاعو في البيبرون. وهنايا هادوما بشويه نتاع الغريبيه دي غريبيه ماما، ربي يطول في عمرها ويحفظها لي. فوالا هذا ما كان، يعني بارطاجيت معكم فريمون واش درت مع الصباح. ومن بعد تيك انا حبيت نوريكم شوفوا الكوزينه تاعي كيفاش هنايا تدبيره. بون قبل ما نروح الكوزينه التدبيره تاعي، البنات حطوا هنايا ليكيد فيسيل بوها ليا، ليكيد نتاع الليمه، هذا نغسلو به يدينا مليح. البنات هكذا متقدريش اشاك فوا تروحي للصال دو بات تغسلي يديك أو تولي. انا حاطه هنا معايا في الكوزينه، لا نكمل شغلي ولا نمس حاجه ولا لافابو ولا اي حاجه نغسل يدي. وهنا لاكورد تاعي نتاع الماء ما تفارقناش، نسي نشرب الماكسيموم تاع الماء وقهوه كحله بيان سور، باش نقعد راسي الله الله، باش تعطي لي انرجي باش نخدم شغلي. وانا كيما كتشوفوا وليدي بالسيف هنا باش قولي نتوما ولادكم يد هكذايا كم دار بسلامة الرجلين، ولا ما يحبش يقعد في الكرسي بتاعه قليل انا ويخلط. عطيت له شويه تاع الخبز بالفرماج مي قاعد يلعب به. والله يا البنات ما ياكل لي والو، ما فهمتش علاه. كيما سيت معاه يعني فريمون مازال الان دي فوا ما ياكل لي والو، ماشي مي دي فوا جينيرالمون ما ياكل لي والو، غير وسمو، غير الحليب. وما على باليش قولي في لي كومونتير نتوما ولادكم كيما وليدي ولا لا. هنايا ديسيديت اليوم ندير العدس هناك. بيان سور كي بدا البرد وهذا مسكنا غير العدس. فوالا والكوكوطه بيان سور. هنايا واش درت، هنا جبت من عندي شويه تاع العدس. كيما كنت تشوفوا هنايا واش راني حندير، جبت لاكاكاتوين تاعي، جبت درت فيها شويه تاع الزيت، درت فيها هنايا شويه تاع البصل قطعته هنايا رقيق، وشويه تاع الزروديه، شويه لفت وشويه بطاطا. هنا ولا العجل وليدي وزوج سنينات تاع الثوم. الزرود يعني كميه قليله كيما شفتوا، والبطاطا حبيبه صغيره، واللفت درت هنايا حبيبه صغيره تاني تقلي كلش. ودرت معهم العدس نقلي كلش كامل. ومام طوني نزيد لها تاني تاع لا طوماط كونسيرف هنايا شويه برك، حبيبه تاع طوماطيش مسكرفجه ولي زيبيس. اسمحوا لي البنات، فلفل عكري كركم والملح. ونورمالمون هذا ما كان سكنجبير والقرفه، ولا ما شفيت البنات مي نورمالمون هادوهما فوالا هادوهما. وهنا لي زيبيس كل وحده وكيفاش مرثا طيبيتو. هذا فيها هادوما تقلاو ليه مرقت. وخليتها تغلي باش نغلق عليه، وانا نسيت ما جبتش درتها بالكركاسه كما كنت تشوفوا، ولا تقدروا ديروهم بجنيحات كيما تحبوا. ودرت هنا معاه شويه تاع الكرافس، انا كرافس نحبه في لي سوب. وشوفوا كيفاش جات، انا جات دقيقه، تقدروا ديروها الماء نورمال يعني ما فيها والو، مي جا واحد العدس يا البنات يعني كيما واحد يطيح عليها ما يشوفش. وانا نزلت له شويه تاع الماء. وهذا هو فطورنا. فوالا بصحتنا ياتو. اللهم أدمها نعمة واحفظها من الزوال. زينت بشوية تاع المعدنوس، أنا نحب المعدنوس الله غالب مضروب عليه. اللهم كوالفتوني. وهذه هي فطورنا والحمد لله. هنا رافقت هاد العدس بشوية تاع كسرة. الكسرة وسط تاعها راهي في القناة، يعني هذا ما كان. وهنا نوريكم بعض الهدايا اللي حقوني كان انيفرسير تاع وليدي. سمحوا لي بنت ما قدرتش نبارطاجي معاكم، مي فوالا واش الحق واش هادوما لي كادو اللي جاوا. يعني ربي يخلي لي يعني دارنا هادوما يعني هادوما لي كادو من عند دارنا. هذا كان شراه لي فوالا خويا، خويا الكبير ربي يطول لي في عمره ويخليه. شوفوا لا كاليتي تاعو مليح ماشي خشين بزاف. انا ما نحبش نلبس وليدي بزاف خشين على باسكو لي فيز جينيرالمون نحبهم يكونوا خشان. دونك ماذا بيا حاجه تكون خفيفه شويه
من تحت، ماشي ما تدفيه، مي تكون حنينة ومليحة. فوالا هدايا السروال جين جاب له السروال جين هكذايا. أنا ديما نقول لهم جيبوهم لي شوية كبار. جيب لي البيض لبس تاع اسمه تاع كاع لي مامون ألجيريان. فوالا جو بريفير يكون شوية كبير عليه بلوتو كو صغار ما يلبسوش كامل. هادوما الزوج الأولانيين كيما قلت لكم تاع خويا. من بعد دوكا ماما، شوفوا ماما كي فوالا جبت له هادوما حبيتهم هاد الخطرة حوايج. وما شويه كيما نقولوا واحد ينقص على روحه يعني حوايج تاع الشتا. وتاني يعني بلا هادي الله يعني يشرو له ما يصحليش باش نشري له يعني كامل من خالو من بابا من ماما من خالته في زوج. يعني ما والله ما يصح لي باش نشري له. وكيما راكم تشوفون دوك لا كاليتي تاع بزاف هايله هذا لقيتو البنات غير شرا. ودو يا حي دو تريكوت بو دو تريكوت بو هكذايا كيما راكم تشوفوا. فوالا تحت مع دوكا كيبان لي مادابيا يكونوا شويه طوال باش يغطوا له ظهره ما يضربوش الريح. وهذا السروال تاع الجين يعني بزاف لا ماتيغ بزاف هيدا البنات شوفوا لي موتيف لي فيش شحال الشباب لي بيتي ديتاي هذا ما نموت على لي بيتي ديتاي. فوالا هذا ما كان. وكما راكم تشوفوا يعني مام الكاليتي حاجه مليحه. وهذا واش نحبو حنايا لي مامون الدراري، ربي يحفظنا وليداتنا. فوالا هذا ما كان. فوالا هادو ما كنت هذا تاع ماما. وهذوك انا شيتهم له يعني شيت له اسمه يا ربي كي خرج شيت له هاد البيجاما ما عندوش لي بيجاما و جو بريفير في النهار يضع لي بيجاما في الدار وفي الليل غرونوير خير هكذا. انا وليدي ما يتغطاش دونك هذا باش يساعدني او مغطي على بالي بلي ما يبردش. فوالا كيما جيسبر كيتبان لكم هذا نورمال تومي بزاف من الاحبه هاد البنات هادي شيتها 60 مي هادي على بالي لو بري تاعها فيك انا شيتها. ايتو دونك شتا 60,000. هنايا شيت دي شوسيت على بالكم دي سوكيت باردون ودي شوسيت اوسي. دونك كيما راكم تشوفوا الحق الشتا البرد ايتو لقيت باللي المسيو ما عندوش بزاف تغشيات رميت وش لازم يترمى اللي خلاص مساكن سي بون نتقبو ايتو. ولكن كيما راكم تشوفوا هادوما شيتهم نورمالمون 23 والله ما إذا 23 ولا 10,000 لا إسانسي ما يلحقوش 10,000. شوفوا دو تري بون كاليتي. ولي سوكيت كيفي 3 ب20. فوالا وهذا ما كان جابوه وليد اختي الصغير مهديدو. دونك كيما راكم تشوفوا جاب له هذا بزاف هاي البنات ما نكذبش عليكم مازال ما درتلوش مازال ما عطيتلوش يلعب بيه. اني بلاقل. دونك انا وليدي بلاقل يجوا اللي عنده يلعب بدا يعرف يفيق ويلعب بيهم. دونك هذا اللي مخبيته له ايتو كوم تاني درت له بروجي اللي راه في راسي هو نسقم له بيتو باذن الله نبارطاجي معكم يا البنات باش نعطيكم افكار. فوالا كما راكم تشوفوا هذا هايل فيه شوفوا ايه الكرسي فيه الادعيه نورمالمون بزاف هايل. وكان تاني وليد اختي الكبيره جاب له تحيحه ما بارطاجيتهاش معكم بصح نبدل الديكور نوريها لكم وبزاف شابه. فوالا وتايت بنت اختي جابت لي غورميت هكذايا اون ارجون بزاف شابه كافي باسمو يعني ربي يخليهم لي يعني ما مخالته حتى واحد فيهم ما بخل عليه. وتاني خالته الوسطانيه جابت له كوفرولي بزاف شاب تاع بوب ليبونج. وجدو جاب له واسمه بابا ربي يطول لي في عمره كوات تاع فلاش ماكوين. هادوك ما وريتلكمش دوكا حتى كي نسقم البيت ويتو نوريها لكم باش نجيب البونكيت يعني عندي شحال من حاجه في راسي حنديرها. هذه هي الفيديو تاع اليوم جيسبر كو عجبتكم جيسبر كو عجبكم الوصفات الهدايا هذا ما شويه مشتريات بساط. اذا كنتم مازال ما اشتركتوش في القناه اشتركوا في القناه وفعلوا الجرس باش يحقكم كل جديد. وما تنساوش ديروا ان بوتي جيم او اوسي ان بوتي كومونتير وتعرفوا روحتكم وبقاو